المتساهم الآخر اسمه محمد جميل بن حياة الله، وموضوعه من وهج الاستقلال نشعل شموع الأمل لغزة، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد المجاهدين الثابتين القابضين على جمرة الدين والوطن، الواثقين بنصر الله رغم الخذلان والعدوان، والصلاة والسلام على نبينا المجاهد الشهيد وعلى آله وصحبه ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. وبعد، يا جماهير وشعوب وقوى أمتنا العظيمة المجيدة، من قلب باكستان الإباء والصمود والبطولة والفداء والتضحية، وفي وهج استقلالنا الذي نحتفل به اليوم، نشعل شموع الأمل لغزة، درة تاج الأمة وفخر الأحرار، ونوجه رسالة محبة وإخاء وتضامن وتعاضد إلى إخواننا في غزة. من أرض باكستان الطيبة قيادة وشعبا نقول لكم: إننا وأحرار العالم معكم، والإنسانية معكم، والحق معكم، والله جل في علاه معكم، فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون بإذن الله. يا أهلنا يا شعبنا في غزة، لست هنا في مقام التنظير واستخلاص الدروس، فإنكم وحدكم اليوم من تعلموننا بدمائكم الزكية ودماء أبنائكم الزكية كيف تكون الحرية، وكيف يكون الصمود، بل وكيف يكون الإنسان أولا. فلكم العتبى حتى ترضوا، ولكم العتبى إذا رضيتم، ولكم العتبى بعد الرضا. يا جماهير وشعوب أمتنا العظيمة المجيدة، 22 شهرا منذ بدء معركة طوفان الأقصى التاريخية التي أشعلت شرارة فتح وتحرير لفلسطين، ودقت المسمار الأخير في نعش الاحتلال الصهيوني. هذا الاحتلال زائل لا محالة بقوة الله، وقامت فيها مقاومتنا في غزة وشعبها الأبي العظيم الحجة على كل العالم، وقدمت نموذجا فريدا مذهلا في قدرة أصحاب الأرض والحق على الفعل الكبير المؤثر والصمود العظيم وصناعة التاريخ وقهر المحتلين وإسقاط أوهامهم. فقدم شعبنا من أجل حريته وأرضه ومقدساته قافلة عظيمة من الشهداء في أعظم موكب بين الأرض والسماء على مدار 22 شهرا. فربح البيع يا شهداءنا الأبرار، ويا شعبنا الصابر المرابط. وإن هذه التضحيات والدماء العظيمة لها ما بعدها، ولن تذهب سدى، ومحال أن تضيع هدرا. وإن لهذا الليل آخر، وإنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وإنه لجهاد، نصر أو استشهاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.